تل عفر هي مدينة عراقية تقع في شمال غرب العراق، وتتبع إداريا إلى محافظة نينوى. يقدر عدد سكانها بنحو أكثر من 300 ألف نسمة حسب تقديرات عام 2019. يسكن مدينة تل عفر أغلبية من التركمان المسلمين، وتقع المدينة بالقرب من الحدود العراقية السورية، وتبعد عن مدينة الموصل بحوالي 70 كيلومتر، وعن جنوب الحدود التركية بحوالي 38 ميلا، وعن الحدود السورية بحوالي 60 كيلومتر. تل عفر كانت المدينة جزء من ولاية الموصل التي كانت إحدى ولايات الدولة العثمانية، وفي المدينة قلعة بنيت كقاعة عسكرية، ويمكن اليوم مشاهدة آثار القلعة. في فجر يوم الأحد 15 من حزيران 2014 سيطر تنظيم داعش على مدينة تل عفر بعد قتال جرى في وسط المدينة، وانسحاب أغلب القوات العراقية المتمركزة في تل عفر من المدينة، ونزوح آلاف من السكان إلى المناطق التي تسيطر عليها قوات البيشمركة. وفي يوم 20 آب أغسطس عام 2017 شنت الحكومة العراقية بدعم من القوات الجيش والشرطة والحشد الشعبي حملة عسكرية لاستعادة مدينة تل عفر آخر معقل لداعش في محافظة نينوى. وبعد معارك استمرت نحو 7 أيام استطاعت الحكومة العراقية تحرير المدينة بالكامل. تتبع لمدينة تل عفر 3 نواحي إدارية هي زمار وربيعة والعياضية، وتتكون من حوالي 80 قرية، ويحد شرقها قضاء الموصل، وشمالها قضاء توك، وغربها سنجار، وجنوبها قضاء الحضر. وتبعد عن بغداد حوالي 450 كيلومتر شمالا، وتتمركز في المثلث الحدودي بين العراق وتركيا وسوريا. تل عفر من المدن العريقة في العراق. للمدينة أسماء عديدة، وترد أصل التسمية من تل عفراء أي تل الغزلان، ومن اسمها أيضا تل عبرة وتل عشتار ومدينة الخير وسادة الشمال العراق.